ذاك ابو حسين، ذاك هو. من طقني هذا؟ انا طقيتك، انت ابو الخبيث حسين؟ ولك ليش طقني؟ ما استحي؟ ايش كبرك تصير؟ كيف يا انا خبيث؟ انا حاب اخبث. لك بهاي السالفة تو سويتها خبيث، انا اقول لك بس ما تجي بخباثة حسين، لا ابد. انت تبقى زعطوط حالك حال الجهال، الغسل هالوجه. هيك انا بكيفي، انا اليوم طقت برامي، حاب اخبث اليوم. ولك انت خبيث، انا ادري بيك وعارفك شني، بس ما توصل 10% من خباثة حسين. انا شنو؟ شنو هذا؟ عمو ليش تاخذ هذا البطل؟ اخوي بايل بي. خرب يومك. قال لي عمو هاك اشرب هذا، خلي غير طعم حلقك. شنو هذا؟ شنو هذا لك؟ هذا انا بايل بي. ولك انت منو؟ خاطر الله، منو انت؟ ما عرفتني، انا حسين. يلا شكرا جزيلا، شكرا. نخابرك فيما بعد.